لداري. ساعة نجيو معاك لدارك. Parce que اليوم جاتني في القسطو. عندك خدمة كش ما حبيت نخدمها ولا كل؟ لا لا. اليوم نديكم تعيشوا معايا ليلة من ألف ليلة وليلة، الحطات ومباتة وغدوة ان شاء الله ردكم لهنا. راك لاباس تامي محمد. Ça va منا من راسك. لاباس الحمد لله الحمد لله. انا اللي مليح هاني مليح على هذيك اللي جيت عرضتكم. الطوموبيل تاعك هذه. هذه تاعي واليوم تروحوا فيها. حنا ها يلا. علاش خيرتنا غير حنا؟ جيتوني على القسطو. هاي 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 دقيقة. حبس حبس استنى استنى استنى. هادو وين؟ ماشي غير بالعاني باش نلايموا حوايجنا. لا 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 هادو لا لا جيبوا انتوما. لا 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 اسمح لنا اخو، ما احنا هذا واش عندنا، هذا واش عندنا. كان يروح بلا دارو. ادي الاخرين هذوك راهم قاعدين ليك ديهم، هذوك راح ديهم معليش. يا ولد اربحت اربح. شد هكذا وقاردي لي هاد الحوايج عندي. واش من الحوايج؟ هادو، وكي يجيو هادو غدوه ان شاء الله هادوهم لهم. هذا ما كان. هذا ما كان. الله فيهم. بارك الله. مطمنين هكذا؟ C'est bon. يعني نقدروا نروحوا. ها؟ هيا يلا كده. هيا تفضل. تفضل. هيا مرحبا يا ستي، تفضل تفضل. عجبتكم الدار؟ مليحة. هايلة هايلة هايلة. مبروك. شو قدرنا في الطوموبيل تجيبوه؟ فاطمة عاونيه الله يخليك. تفضلوا مرحبا. تفضلوا مرحبا بكم، جوزوا منه. تفضل يا راجلك في دارك، تفضلوا. جوز راك في دارك يا شيخ، جوز. تفضلوا للصالة، تفضلوا. جوز جوز ما تحشمش، جوز جوز. أهلا أهلا مرحبا مرحبا. كان عندنا وحده كيما هذه. وشنو هذا؟ واش راكم ديروا في القاعة؟ ماشي القاعة، انا قاعد فوق الزربيه الله يبارك، شابه الزربيه تاعك. انا قلت لكم تدخلوا ريحوا، حب يقول ريح فوق ال fauteuil باش تريح، ما تقعدش على الصفاح. نور يا راجل نور نور، اقعدوا ريحوا عظامكم الهي خير. يا في قعدوا لي في القاعة. مرحبا بكم، مرحبا. سلم. ماشي خير هكذا؟ ها؟ صح. بصح قول لي. بالك تمسح يدك عم محمد. معليش هاك. تاريخ كامل درناها كيف كيف وقصرنا ونسيت حاجة، ما سقسيتكمش كي سماكم الله. انا سموني عيسى. انا اسمني موسى. يعطيك الصحة، jamais سقساونا على اسماوتنا. لا لا معليش. مرحبا بكم. سلمك يبارك فيك، سلمك. واش تشربوا؟ انا قزوزه باردة ولا كاين؟ كاينه كاينه وتحضر. وانت؟ راه بزاف عليك، كثر خيرك في الحقيقة. لا لا كاين الخير كاين الخير، غير اطلبوا ما تحشمش اطلب. انا ثاني انا حاب نشرب كزوزه باردة كيما صاحبي. مساء الخير عليكم. مساء الخير. مساء الخير حاجة. هاي ليك المدام. مرحبا بكم، راكو في داركم. سلمك الحاجة. سلمك. شوفي هادو ضيافي وضيافي عزاز، يعني يحب يقول اليوم تقومي لنا بيهم وتوجدي لهم. ها؟ ان شاء الله. القضيان ça va؟ ما تخص حتى حاجة. لا لا ما خص والو، الحمد لله كاين كل خير. بصح انا ماذا بيا نعرف واش ياكلوا هادو. انت وعلاش تحوسي واش ياكلوا هادو؟ انت طيبي الخير كاين، طيبي وزيدي، هما ياكلوا ويعاودوا ولا شاط بحر. Bon قول لي دوك الماكلة كاش تحبوها؟ مرقه بيضاء مرقه حمراء؟ علاش حنا على بالك حنا تسمى لا صاحبي كيما نرقدوا برا ناكلوا وين جات على بالك، حاشاك ناكلوا من الزبال ناكلوا، ما عندنا حاجة تسمى كي دير مرقه بيضاء ولا دير حمراء ولا ناكلوا، ما على بالناش. ندرسوا كلش، ناكلوا اللي جات. لا لا اللي جات تاكلوها من جبتكم؟ الزنقة. ماشي قصدي ماشي قصدي، انا قصدي واش حبيت نقول لك هنا تاكلوا الحاجة اللي مشتهيها اللي تمتع بها كرشك. مالا جيب لي دجاجه كبيرة ومحمر. زيد. و بالكوكس. بالكوكس. بالكوكس بصح دير له فلفل قرونه ودير له الثوم وتدرس هكاك باش يطلق الحرور هو بالعين باش يطلق الحرور، ودير القديد ثاني، دير القديد واسي كما نقولوا الفول واسي الحميصه وكلش. انا نموت عليها عمي محمد. البركوكس. البركوكس حاجة سهلة، هذاك غدوه الخديمه طيبوا وتجيبوا لكم. دوك قول لي هذاك اللي متمنيه وما لحقش ليه. جيب لي banane، جيب لي banane تفاح واللانجاس و pâtisserie كبيرة، وزيد لي الكاوكاو بندق والجوز. la mayonnaise. La mayonnaise هكاك كيما تطلع هكاك بالبيض، la mayonnaise بوزلو. بوزلو. تبارك الله فيك، صحاب وصاحبك كيفرح. انا ثانيك نعرف كيما هو، غير ما حبيتش نقول لك خاطش استحيت. تذكر رفتنا من الكارطون، كنا في تماره كبيرة، رفتنا وقعدنا في الكوير وقمت بينا ونزيدو نتشرطوا. صح. الله فيها بركة الحمد لله. وعلاش تستحي وانت ماشي بنادم ماشي عبد؟ على بالك عندي بزاف ما سمعتش واحد قال لي كلمة كيما هذه، حتى نسيت باللي انا عبد. نعم. اهلا. Oui جيتو صح ومن بعد؟ Non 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 je suis pas d'accord، لا لا je suis pas d'accord. Normalement يستنى فيك تماك، كيفاش هذا ما استناش؟ ها؟ مرحبا بكم، راكو في داركم. سلمك الحاجة. مساء الخير عليكم. اسمحوا لي اني سحقيتك في كوزينه. ما عليه هاني جاي. شوفوا ما لا سمحوا لي انا نروح ودوك يجي مبروك يستكلف بيكم، تغسلوا وتبدلوا حويجاتكم يا اخي هكذا. هما لا ومن بعدها. يعطيك الصحة. سلامة. يعطيك الصحة. يسلمك. بسم الله على بالك. مانيش مأمن أنا بلي رانا هنايا على بالك. كنت تشوف أنا شغل تقول محال كان عباد هكا. حنايا وخلاونا نقعدوا فوق هذا وكاع. هادو زعما أنا وياك. أنا اللي راه ياكل في البطيخ والعنب. وأنا اللي قسمت البطيخ وعطيت لك part. بصح واش بين المقفي نتايا؟ وين؟ وين؟ هو قلنا واش انت تقول له بركوكس. ومن بعد بركوكس طيح به انت يا عيسى. ما طيحش به. بركوكس هو ما يعرفناش واش عم بالك، بركوكس اقسم بالله غير بنين على مش عارف على واش. بصح علاه ما نقولش دجاجه، بركوكس انا قادر ندبر. بركوك بالقديد يا كيف يجي تعرف راك غارق في البركوكس بالقديد تاعك. بصح هو اللي قالنا، حنا قلنا له. انا حشمت ياك الغالب، انا حشمت وراني مخلوع déjà، مانيش مامن كاع باللي عرضنا لهنا. تجي في بالك بالكرتونه لل cuir بابول صار لك déchirure في راسك على بالك. اسمع ليك salle à manger، جاني خايف يجيبوا لنا ماكله شابه وما نعرفوش ناكلوا قدامهم. يوم حين كاين نروحوا au moins نونطرينيو زعما كيف ناكلوا. ما قلنا والو كي ما لقينا. قلنا والو، نسمع شبيه قعدنا في ال cuir ويهضر معانا. هيا هيا. إننا في العرضة، اننا في العرضة. إننا في العرضة. شو شحال غالية هادي؟ ما تمشي بيدك بالك توشي، هذه غالية بزاف على بالك. لا بالك انت شحال تحت السقف. لا لا ما تماشي، احنا رانا موسخين، واش بك؟ انا كلش راهو يشعل، هو دار لنا قيمة كي خلانا نقعدوا في الصالة. انت ملي قاعد قدامي انت تنغص فيا، ما ديرش هادي ما ديرش هادي، وين تحشمك ولي قالنا واش بك ديرو. الغزالة؟ انت علاش راك تمس؟ الله غير نسيت يدي راحت. غالية هذه ثانيك على بالك. وين على بالك؟ غالية باينة، دوك حتى نفسر لك. شو ديك السالفة؟ ما تمش غالي انا نشوف بار. هذاك normalement يشرب فيه واحد عنده شواربو تاع فضة. شحال حاجة مانيش مأمن على بالك. والله العظيم وكي imaginer اصحابنا يشوفونا هكا يخلعوا. ساكن والله ما يأمنوا. يخلعوا. لازم نتفكرهم احنا ثاني ان شاء الله من بعد normal. كاش حاجة. c'est normal. يا بابا شحال غالية. على بالك. اسمع حقا حبيت نسقسيك، هذه انا هذه اني حاير فيها، وعلاه المرفين يحبوا يشريوا القش الغالي؟ يا الطبيعة هذه ما عرفتهاش. يا جاوبني مش دوك نجاوبك، دوك نجاوبك على خاطر واش ماشي اللي يخليه باه مرفه كيشري غالي. والقلي؟ يا يخمم على القليل. انت بالك انت كي راك هكا تهضر برك، والقليل المسكين يستنى كاش واحد يصدق عليه ولا كي يقدم عندهم قش يبيعوه له كيما الفيستات. شفنا جبتها المرة هذيك في البرد. حيت كاع مخبوط من راسك، حنا نهضروا على القش انت تهضر لي على الفيستا. يا هذيك واش قدرت تمد لي هذه؟ تمد لي خزانه. صح لو كان هذا الراجل هذا ان شاء الله كان كيما نقولوا القش تاعو القديم يعطيهم لنا. على بالك تما نوليو تاع الصح حنا كيما هما. على بالك قبيلة خلعني كي قال لي بنادم عجبني الحال، علاه حنا ما يوالمناش القش. راك بديت تامن على بالك. علاه؟ هذه اللي ماشي مليحة فيك. يفهمني تضعف غير دير صباعك هنايا. إيه كيف نفهمك؟ وين راك حديرهم فوق راسك؟ اي بصح بالك كش واحد ماشي نعرف انا، كش واحد يعطينا بيته. يعطيك بيته. صغيرة ماشي بيته كبيرة، خاش من قناعة شابعه. يخلوا الناس اللي مزوجين اللي مرميين برا، كاين اللي مزوجين ما كاش ما عندوش دار، هو والمرأة تاعو كيما اللي يرقد معنا في باب عزون، شفتو؟ شفتو. هو ومرته وثلاث اولاده. يخلوا هذاك يعطونا لينا، حنا لو كان نموت انا وياك ماشي محال، استغفر الله يا ربي، ممكن ما يلقاوش وين يدفنون. حتى ما يلقاوش وين يدفنون. والله ما يلقاو. اقسم بالله غير يلقاو. وين يلقاو؟ كي تتلف لهم كاع كيما نقولوا كي يجي الضيق بزاف يدفنونا واقفين، واش بك؟ بصح وين الجبانات كاع تعمروا؟ كاش جبانه كيما نقولوا ماشي فايقين الهوا. واش تضحك عليا؟ تما انا فكرتني زعما شغل يديروا لنا دفينه فوضاوي. اسكت اسكت اسمع اسكت اسمع. جات على بالك. برك هنا اللي هنا اللي راح تنور معركة تاع الدجاج والحوت. هنا حنا واش نديرو؟ هنا اللي فيزيو الشر تاعنا. على بالك. هيا زعما نسيو. هيا نقعد منا. على فكرة راني نشوف فيها هاي معمرة ماكلة. بصح اسمع نتفاهم. واسمعني مليح، قلت لك اسمعني مليح. كي يحطوا الماكلة والدجاج ويحطوا لنا كلش كل خير، على بالك ما تبادلنيش، عارف كيف تاكل. ما نبادلكش، انت ملي قعدنا وانت ترغص فيا ما ديرش ما توقفش ما تعيطش ما دير، واش عم بالك ما نعرفش ناكل؟ نعرف ناكل. صح تعرف تاكل، هذه الاولى. الزوجة الماكلة هذه راح تكون بزاف، على بالك راح يجبد تاع ال congélateur وراح يجبد ويضرب. على بالي. انا ما راحش ناكلو كاع هاد الماكلة هذه، لازم منا نديو شوية منها. كاع ندي، تدي ندي، ياك الراجل ما طيبش على جنب، قال ما هو ديما هكا ياكل. صح اليوم بزيادة، صح ماشي على جنب. وكي كي نديو هكا، قول لي وين حنخبوه؟ عندنا فريجيدير كيما الناس. نحطوها في كرش صحابنا. نسيت مساكن اللي يرقدوا معانا، خلاص بيك دخلت للدار حسبت روحك راك عايش وحدك ولا؟ ايه صح. انا ثاني نزيد تفكرت هذاك الطفل الصغير هذاك، نزيد ندير له حبه تاع البنان، يموت على البنان مسكين. شفت هذاك النهار كي نام البنانه كيفاش ناض يبكي. صح. بصح حنا علاه ما تزوجناش ودرنا دراري؟ تبون تبون تبون، اي حي، روح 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 عندك، روح عندك. اعطيني وليدي، اعطيني وليدي، اعطيني وليدي. جيبو جيبو عيسى، جيبو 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 بشوية بشوية على الطفل، وش بك كان فلقته. يجي بابا، يجي بابا، كوسلا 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 يا كوسلا كوسلة بابا، يعني بيتي بابا بيتي تي تي بابا، عنده عينين ماما. دوك يكبر وليدي ويولي لي عالم. ها ها ها، هاو كبر وليدي، هيا هاك هاك باش تروح ليكم. هاك وليدي، روح تقرا وما تنساش ما تبطاش. وعندك كي تقطع الطريق. خدري عندك الوقت قباح سلام دواء. نوض نوض نوض، نروح لهنا. اقعد اقعد، كي نكون نهضر معاك اسمعني ملاح. وش بيك؟ كيف تمش روحك طبعت لي الطفل؟ وش بيك موسى؟ موسى موسى سي موسى، انا نرقد معاك في الكرتون تعيط لي موسى. انا ما تطلقنيش عبالك، لو كان طاح قسما بالله غير نفلق لك الراس تاعك نفلقولك. تحشمش. انا نلعب معاك بشبوشه. يا بركان تخلع فيا. حق الله خلعت يا بريكش ما صرالك. ماكش تشم. انا نشم الماكلة في الكوزينة. انا ما شميتش الماكلة. عباك الريحة تجبد فيا يا بعينك. هيا نضربوا طلع. وين؟ كوزينه. كي يسيبونا في الطريق وين واش تقول لهم؟ جوزو جوزو ما تحشموش، راكم في داركم. جوزو اتفضل. بعد راني وجدت الكازوز هذاك تشربوه معانا. فاطمة انا انت حطي لهم الكازوز. صح يسلمك. بالصحة. الله يسلمك. نشرب شوية. لا لا خليه يشرب كيما يحب، كاين الخير الحمد لله. واش عجبتكم الدار؟ ايه عجبتنا. نزيد لك. صح. بصحتكم. هذه اختك؟ لا لا خديمه، بصح كي اختي. ايه الدار كبيرة باش تعاونك. ايه يا وليدي، كي كنت صغيرة كنت قادرة على كل شيء، بصح درك الله غالب. زيت بارك. الله يسلمك. راكو هنا. واش بيكم خلعتوا؟ قعدوا. قلت لك راكم اليوم في داركم ديروا واش حبيتوا. شوفوا انا وصيت مبروك يديكم تحموا ويحلكم ال garde-robe، خيروا واش حبيتوا ولبسوا، ياك؟ شوفيني خارج ونولي كش ما خصك. لا ما يخص والو، ما تنساش الخبز. الخبز ساهل. هيا السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. زيدوا زيدوا كلش هذا. هذوك ناكلوا قدام. كاين مشوي. نحن بيتك البارحة على بالك واحد بن عنقول تحصل له زعما الشوربة ومن بعد بشوية هنا وشوية هنا، حنا قبل ما تكسرش راسك ناكلوا ونزيدوا نديو معاك. اي ناكل. شو حطه حمص. مليحة بطاطا. قرطة بالفجل. الله يبارك. شوف شنو جاسوس؟ معليم. نعطيك من هذه انت، نعطيك من هذه. هذه حاجة انا كيما قلت لك ما ندرش كلش. بديت براحتك. لا لا. عاد تقجم زعما راني عارف. لا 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 لا، الكاس هذا قدامي باش نعطيه لك ليك. يا. انت تعطيني كاسك. ديرو changement. صح. صحتك. خالتي الشربة هذه انت طيبتيها فاطمة طيبتها ولا انت؟ لا لا، انا اللي طيب، فاطمة تعاوني برك. تعاونها. إيه. وانت تجي في بالك انا ناكل ماكله من يد مرة واحدة اخرى. ها؟ احنا شفنا فاطمة كما كانت تنقي في الدجاجة عم بالنا هي طيب. l'adjoint فاطمة l'adjoint. معاونة تغلب السبع. يعطيك الصحة بارك الله. سلمك. كل حوته. دوك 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 نكمل هكا، راني جاي هكا ونضرب. كول كول. إيه. سيدي تشوف بطاطا بالشربة. مليحة بطاطا. عندكم بزاف نتوما برا. انا نشفى على روحي برا. انا كما يقول العنق الله يرحمه قراني الجوع والحفا. إيه. كل خطره وين؟ خطرات هكا هنا، خطرات نروح جهة اخرى. كل خطره كيف. ربي يكون معكم ان شاء الله. آمين. بصح صاحبي لا لا. انا ماشي كيما هو. إيه. صاحبي لا. انا كنت نسكن في باب الواد. وكي جات الحملة هذيك كيما طاحت الشتاء، جات هذيك الحملة عمري في الدنيا مش حمله كيما هذيك. الماء هكا جا عام علينا. دانا الدار. جيراننا كامل. عمري في الدنيا ما شفت ماني تعوم، على بالك انا كان ما شفت ماني تعوم. كيف كان دايها الماء في الليل تطلنا هكا رايحة ماني مسكينه. خاش عندي ماني سمين الله يرحمه. ديها الماء هكا وتذبح تقول غير يا الله يا الله يا الله مسكينه. راحت كيما شتي كازرنا باب الواد، تعرفوا باب الواد؟ تماك راحت للبحر. هي ويما وبابا راحوا كامل. يما ما صبناهاش داها البحر تماك لها الحوت الله يرحمها هي وبابا، وماني صبناها دفناها راهي في القطع. الله يرحمه. بصح هذاك النهار كحال. تعرفي واش صرا فينا والله العظيم تحيل. شغل كنا لاباس علينا حتى ضربه واحدة هكاك حتى عشينا. عباك الدنيا هذه واعرة ما تقدرش كاع تعرف راك هكا حتى تولي هكا. اقسم بالله. بصح سلك خويا ومرته. انا اللي سلكت خويا. في les trois horloges، انا حكمت شتي les trois horloges، les trois horloges تاع باب الواد، انا تماك حكمت، وخويا حكم فيا هكا وليت نذبح انا fort، قد ما عندي وليت نقول له خويا ما تطلقنيش، خويا ما تطلقنيش، خويا قعد جات فيا ومرته ما كانتش، كانت عند ماليها مرته. تسمى هي ما حضرتش للحملة. بصح يكونوا سكنوكم دوك. Bien sûr سكنونا، انتم صغار، سكنونا وكل الحمد لله. خويا ومرت خويا وانا سكنونا، بعد مرت خويا شغل كي شافت روحها هكاك مع خويا وتقول لك دوك محسوب نولد يولوا الدراري كل سما يولي الضيق، فهمتي؟ فهمتي؟ صح. خاطر باونا اف 2. ما لا حوزوني قالوا لي روح ربي يسهل لك من جهة اخرى، وانا اللي متفائل بالك ان شاء الله ربي يفرج علينا. ان شاء الله يا وليدي، ان شاء الله ربي يكون معاكم. امين، انتم ثانيك ان شاء الله. إن شاء الله. الله يبعد عليكم الحملة. نقصر معاكم، انا نقصر معاكم. ودوكا انا اسمع كيف كيف. شو ساكنين برا هكا؟ تسمى برا كاع تاعنا. والله. والله. وعندكم الدراري انتم عندكم؟ الدراري؟ عندي. شحال عندك الله يبارك؟ عندي 3 اولاد وزوج بنات. ربي يشد لك. البنات تزوجوا كل واحدة راهي في دارها. مبروك عليهم. والولاد جاهم بالطكوك. زوج passeport وراح. واحد قال لك لا لا انا نسكن وحدي. ابنيت له يعوم بحر. خليه. ما يعرفش قيمة الوالدين هذا. أنا نقول لك الصح. إيه بصح ما تنساش يجي نهار وين يولوا هما وولادهم. فهمتي؟ غير يجي نهار يجي نهار. أنا حبيتهم اليوم يكونوا معايا. دور وقت نسحقهم يونسوني ويكونوا في كتافي. وكي يجي نهار بالك ما نكونش هنا كاع. الله. بعيد شو رايك هلا؟ أنا نقول لك الصح لو كان جيت تا بابا، أقسم بالله لو كان جيت كيما نقولوا تا بابا وهي يما، والله ما نطلقكم، نحكم فيكم، ما تحاوزني، تعرف تحاوزني نقعد في الباب نبدا نعيط نريع وكلش، اقسم بالله ماني طالق. نسخر الوالدين كيما انتوما ما شاء الله. والله تما راك تهضر برك. انا même لو كان يما وبابا محسوب قعدوا حيين، كون قعدوا حيين même ما عندهمش دار كبيرة كيما انتوما الله يبارك هكا، بيت ما نطلقهمش. انا قعدت معاهم، حنا كان ماشي الحملة وكان راني مع يما وبابا. صح صح يا وليدي صح. سلمى. راك تهضر برك وكان راك معاهم وكنت معاهم وكان مازالك راك معاهم. حاج جربني وتشوف، ديرني وليدك وتشوف. والله غنهبلك. تعرف كما يقول واحد، كيما انت رجع عندك ليسا، عندك واحد في الفاميليا زوالي ولا مسكين هكا حالته حاله، لو كان تجيبوه يسكن معاكم وخلاص. انتوما نوايا ولا غير انتوما نوايا، وين هي بقات؟ نجيب واحد براني ندخلوه للدار شهر ولا شهرين يطعز ليك شي حاجة، السلام عليكم. et surtout ولا كانت فاميلتا. بوه بركة بركة ما تخرط، فاميلتي انا يجوا يطمعوا في مالك. خليهم ياكلوا الصح. عاو يقجم، عاو يقجم. ماشي قلت تجيبوا لي دجاجه، هاي الدجاجة. ولا وليدي براحتك. شفتها برك. لا لا، انت قلت دجاجه بصح ماشي كاع دجاجه واحدة كفاية. ايش هذا قلت تجيب لي دجاجه زبان. ياكل كول. ياكل صحتك. دير la sauce. لا كاش لا هاك. direct. كول انت، كول كول. والله يعني برك ناكل. لا لا كول. حلات لي الشوربة. ايه قاعد انت غير تتزرزق في راسك الشوربة. هاك صاحبي، هاك. كول حوتك. عم السلام عليكم. أين أبوها هذه الدجاجة؟ السلام عليكم. السلام عليكم. مليح الدجاج. نعم كول كول بصح. السلام عليكم. محمرة. عطيك شوية صاحبي. كول تاعي. انت حطوه ندوروا لها انا وياك. يا ايه كولوا كولوا بصحتكم، كولوا اعطي لخوك اعطي. يقول لي بنينة مش بنينة، انت غير تاكل، انت عاش قاعد تعبر، اهضر زعما. واش راك تحس كي راك تاكل في هذه الدجاجة يا اخي صاحبي صديقي؟ شو نقدر نقول لك كلش، غير القول لي كل واحد كيفاش يذوق، وبالك انا تجيني ملحة وانت تجيك مسوس. هاك. بصح مليحة مليحة هي. لا. عبر لي عليها باللي مليح. انا نقول لك وانت تقول لي. هلا وهلا. ايه الله يرحمه بوبقرة كان فنان كبير. هذا ما نكذبش عليك، انا نحب بوبقرة. الله يرحمه. وصاحبي كان يحب يسكت طه. تعرف يا حق الله كي كنا كنباتو كي باتو في الراحة تاع كاع. في الليل كي ما جيناش نعس كيما نقولوا الصيف كي السخانه، ونقول عمي محمد ينوض هو يدير لنا بتاعها هكا، واحد العفسة يديرها هكا ويدير لنا تاع طيب، قتلنا في الضحك. مالك دير لنا حويجه. دير لنا حويجه، دير لنا حويجه. يلا، دير. على وجه خالتي، على وجه خالتي، دير لنا الله حويجه. يسلمك. هذه يلا. هاي. اعطيني سلام. يوتي قتلنا في الضحك. دير هذيك تاع اللي يجي زعما يدير l'enquête تاع السيد هذاك اللي هاك. اللي تراهم. هاك. حق الله كنا هكا كي نكونوا كاع هكا صحاب مع حسين رافد سامي، ساعات هكا والله غير bien. سكتونا يرحم والديكم. سبكتور تاع. alors انا مستكلف ب les affaires نتاع الشركات و les affaires نتاع les mineurs، les affaires تاع التاكسيات، بنوات، les claquettes، les cris économiques نتاع كلش. alors هذا المعين تاعي. mais هو ولا هو كلش. L'inspecteur طاهر عندي هنا في الدار، مرحبا بك اقعد. لا c'est pas la peine دير لنا الكاباوت، انا نهضر معاك. Alors جيت ندير لك l'enquête. L'enquête عندي؟ Bien sûr عندي. سقسي رانا هنا. Alors سمعنا بيك باللي راك تسرق. يرحم والديك il faut répondre لي tout de suite. منين جاوك الدراهم انت نتاع الفيلا هذه باش بنيتها بالك؟ درت détournement ما تحشمش. عاود انت كبير وسمين تسرق. عاود على بالك بلي عاود نديك حكربي الصوبه وما تصحلكش. تسرق انت. حمي مرم بنبن. L'apprenti دير له ال PV نتاعو يرحم والديك. هي inspecteur. Alors ما تحشمش تسرق. تحبوا الحباس ها؟ على ديد واش تحبوا الحباس نتوما؟ هاك عاود تهضر فيا درك. سبحان الله. لا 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 c'est pas la peine تدخل سبحان الله مع الشركة يرحم والديك. عاود سبحان الله واحد لا والشركة واحد لا، il faut pas دير لنا ال mélange. راني ماركيت يا inspecteur. سكتنا يرحم والديك. عاود هو ولا ودنا كلش inspecteur طار toujours ديري خلي تقرا نتاعك. انا ما نخدم معاه باش نفكرك فيها. الله هذه كاع درنا المشاكل. شايفين اللي رقدنا في كرتونة وخلطناها. والله غير اللحم، والله غير اللحم شوكتهولي. كنا نلعبوا حنا عندنا l'ambiance في الكراطن، والله عندنا l'ambiance. تسمى نرقدوا برا بصح ديما نضحكوا لا يغني الزاهي. شو؟ اقسم بالله ماني نكذب بكم، تبيع عندي. تما راني مع فنانين. ما عندك عمي محمد ويعرف يضرب قطاره خاطرش كيما ذاك الباطه تاع الزيت هذاك، هذيك يواسي بها خاطر هو ما عندوش كيفاش يشري قطعه. لا لا نهضر، حبيت نبيع عندي. والله غير هو ثاني يغني تاع وهران هذا. لا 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 والله غير تغني. انت تغني بزاف. اليوم حفلة تغني لنا حويجه. فاطمة جيبي لي هذيك القيطاره هذيك، اي تماك برك. صح. ما غنيش بزاف. هاي تفضل اعطيها له، اعطيها له. هاك هاك. هيا. هاي هاي ياك انت ما ديرش bouchon. يعطيك الصحة فاطمة. شغل. غير. هيا زهينا اخر انا. يا خيرك في داركم. هاك زعما هذه. كنت نغني ولا ناكل؟ إيه، خليه يغني. اللي تعرفها. نحب عمر الزاهي انا. يغني عمر الزاهي. صح انا يعجبني زوالي على بالك. والله يكون بلي حاب الزوالي. وليد حومته. انا كان زعما ربي يقدر عليا هكا نقولوا نتسقم شوية نتزوج ولا نجيبو يغني لي في عرسي. ان شاء ان الله. شاء الله. انا نديرو لك cadeau. ان شاء الله. اختار سهرنا معاه بس ما حناش العرس برا كيما كان يغني. اسكت. هاي. شادي قدام العرس في طعام. احكي على البال. صح ولا غير يغني بلا هو. هو هاني كيغني لنا من بعد. ماشي كيما ديك تاع تبتاقه هذه. شاحله واحد يغني والاخر ياكل بطاطا. اصلا كي يدخل هذا والو. باش نغني. اسكت هذيك الاخرى. هاي. فين؟ ماشي حافظ هكا. معليش تا غير باش. معليش معليش غير شوية برك. إيه. زين. خليه يغني او قدامه معك يا على راسه على باش يسرح. كي مخفي والكيف كات ما براني هكا بالي ما قويت وبريت جراحي طار. يعطيك الصحة. هاني. يا خسارة. إيه. شحال حاله. انا الكوي كي مخفي والكيف دات ما براني. يعطيك الصحة. شكون؟ مبروك. جوز جوز. سي جعفر جا محمود يحوس قال لي اعطيني السلوم، قلت له حتى نشاور مولا. شكون محمود جارنا هذا؟ نعم. ايه هاتيه له معليش هاتيه له هاتيه له. مبروك. اجي اجي. تشوفوا مبروك هذا تاعنا. فنان في النوع تاعو، في الشعر منحول. الله يبارك. مبروك. سمعهم واش تعرف سمعهم. لله يا دبي شخصمت عليك تد الجواب للي جاني جوبا يا كامل الخصايل ننده فيك عاري عليك يا فجاي الكربة. هذا بكري التليفون يقولوا له الدبيش، والطائرة يقولوا لها الروبلان، والقدرو يقولوا له الكياس. اسمحوا لي على كل حال نعطي السلام للراجل. بارك الله فيك. بارك الله فيك. دبيش واش ندبيش؟ التليفون. لا. والطياره. الروبلان. طب تسمع كامل غنيتو انا ما نعرفش، انا شو نسمعك في حاجة عطي. هاك عمي محمد. هو يعرف. وحتى لا تضرب البيانو. ما يبان. صح كي كانت القال. ما درك. اوه اندلس. رسول الرضا اهلا وسهلا ومرحبا صراحة قريب معليش. قريب دحمان بن عاشر. معليش. نهار اللي كانت الصحة والنفس. زيدوا كلوا زيدوا زيدوا كلوا. فيها بركة. هذو من بعد ديروا لنا فيش كاران نديوه. هذاك الشيء سهل، هذيك دقاتك فاطمة تقوم لكم بالشي ها تشربوا قهوة. ها؟ لا تاي قهوة واش حكيت؟ تشربوا فاكهة. ندوها معانا يا اخي في الساشي. شوية هنا بعد. لا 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 دوق فاطمة تقوم لكم كلش، ترفد لكم هذا كاين وتزيد دير لك البركوكس تاعك، شفت كيما نسيتكش. ها؟ الله يعطيك ما تتمنى ان شاء الله. تشربوا قهوة مالك؟ زيد لنا واحد هكاك، غير نقصروا برك. تحب شي كاع؟ ايوا علاش لا لا. هاك. انت قاني؟ انا قاني. ايه. هاك. صح. ياه. تكثرش منه هذاك واعر. لا لا، هذا غير بالقوسطو كي تكون الحطه والوجوه كيما انتوما. نسي نحيه ما نعرف. معليش تبدا تتعلم. سهل. حل منا، ها حل منا، حل منا هكذا وينحل، ها هكذا بالبيبه تاعك، شوف. تا تقلقت كنت نوري لك. ها راه شعلك، ها راه شعلك، هاك. شغل كي جبت جبده هاك، كي جبت جبده هكا اللغة تبدلت ليه. جوزو la piscine دوغاتيك وتما كاين كاطو، كاين لاتاي، كاين القهوة، جوزو تفضل تفضل. Got you under my skin. I've got you deep in the heart of me. So deep in my heart, you're in my face. I've got you under my skin. I have tried so not to give in. I have said to myself, this affair never gonna go so well. But why should I try to resist? Well, baby, I know so well I've got you under my skin. I would sacrifice anything from what might was safe, holding you near in spite of a warning voice. Comes in the night and repeats and shouts in my ear. Don't you know blue eyes, you never can win. Use your mentality, wake up to reality. But each time I do, just the thought of you makes me stop before. برافو برافو برافو، تفضلوا غناو شطيح يا سيدي، بارك الله. شوية برك. في الحقيقة هذا ماشي شطيح، شغل على بالك tellement الحلات الدار وكلش، تحس شغل تبدلنا على بالك. والله شغل الترفاه تخلي الترفاه، سبحان الله. مليح الترفاه شريك. على بالي، بصح نقول لك الصح، الترفاه واعر على بالك. الفقر هو اللي واعر. انا ما نكذبش عليك، نقول لك الصح، الزلط مليح بصح فيه défaut يبطى. صح، الفقر بصح نقول لك الصح، الفقر واعر على واحد كيما نقولوا اللي مرفه. صح. ولا لا لا صاحبي. صح. كيما تا كان تجي ترقد معنا في الكرتون اقسم بالله غتكره حياتك. شوف بعد فاش الجرلو ديروا التريكوات هكا. الله يكره حياته. واعر. مليح حنا على بالك، الحمد لله يا ربي. الفقر عرفته انايا، والزلط هذاك سامالي. انتم صبتوا الكرتون اللي ترقدوا عليه، انا ما صبتوش. مشيت بالحفا بالتلشر، انتم صبتوني جبتكم تاكلوا، انا ما صبتش اللي عطاني اللقمة. السروال كنت نغسلو في الليل باش نلبسو في النهار. donc الحمد لله خدمت وتعبت. C'est pas un détournement, ça va ها؟ على بها تحبنا. تسمى تحسنا. بصح نقول لك الصح، بنادم وتشو كي شغل كتاب محلول تبان باللي ناس ملاح، اقسم بالله jamais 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 واحد دارنا عفسه كيما هذه. خاطرك ما تمنى ان شاء الله. ان شاء الله. يا ادعي له، ادعي له. ان شاء الله، ان شاء الله ربي شاطع للجنة. هيا اشربوا قهوة ومع هضروها وكاين الكاطو، كولوا وديو. ايه هم بعد يقولوا تاكل على غير تقول تاعي. نقول له انا. نقول له. يقول شوية انا نكمل الباقي. ومن بعد نشربوا القهوة والكاطو كلش ونديو معنا لاصحابنا. يا اخي معليش انت قلت لنا نديو. قلت لكم تديو وديو مع العشاء. بصح دوكا حبينا نتشكو رجلينا في la piscine. La piscine ولا خدمتوا تديوها غير ديوها قالك. صح شكون اللي فوق؟ يا فنان قشط سروال. إيه، باش سروال تاع الناس، قشط سروال تاع باش ما يتمخش. عنده اللي يتنشف. عنده اللي صافي. وكان اللي في النهار. على بالك هذا الراجل دار فينا الخير. شوف كلينا مليح، شربنا مليح، وذنينا سمعوا موسيقى، رجلينا ترشقوا، كلش اليوم رانا 100% بني ادم على بالك. اسمع، ها. يزيدنا الدراهم. ها؟ دراهم. تقول له انا جبت لك la piscine، زدت جبت لك الماك، على بالك كي رفدنا كيما كي رفدنا في الطوموبيل انا اللي غدت له. جيبوني دوك، انا ما نقولوش عطيني سعيد عطاني، ما نقولش لا. والله شحال دراهم انا نقول لك الصح. نقول لك هي عروسة. قال لك لا تكثر على الملوك لا يملوك على بالك. هي عروسة البحر، شريك هي عروسة. وراه. هاي يا عروسة البحر. خلطنا لها. ايه عروسة البحر. طرشهاش. ايه لتحت هي مشمخ. تخاف من كيف تمشي. على بالك واش فكرتني؟ ها. فكرتني في ماني الله يرحمه. ولينا الحكاية تاع ماني ماتت خلاص ربي يرحمها، علاه هي الاولى اللي ماتت في الدنيا. صح يا رباتني. ايه خلاص دوكاك مع شريكك. تهلا فيك. شو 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 شو, شو. صاحبي وكان ماني تعاود تولي يا بركة من المنامة تاعك. ايه la faute تاعك، انا قريب نكمل البطيخه وانت ما نطش. لو كان نحكي لك وين كنت ما تشمخنيش. وين كنت؟ وين كنت؟ يا حسرة حكاية طويلة. شوف شوف. اعطيني ناكل كش حاجة راني عطشان. هاك هاك هاك. ها. شد. كنت في la piscine. وين؟ في la piscine. على بالي ما تأمناش. La piscine. انت كنت في la piscine. بنينة ها؟ كل كل صاحبي كل. خير من الدجاج اللي كنت تاكل فيه. واش من الدجاج؟ ما على بالك. وانا ناكل دجاج. عطيتلك ولا ما عطيتلكش؟ عطيتني.